خذلك من الدنيا دروس وبتغرك ذي الفلوس، ولا على غيرك تدوس دي شوف نهايتك وش تمام. خليك بسيط في دنيتك، بالطيب امشي سكتك وارسم عليها بصمتك، بتعيش حياتك يا سلام. شكله يجنن حسه يطمن، حسنه خلاه جيبي مبون. محلى الأخضر لمن يكتر، يفرح قلبي كل يوم أكتر. بالحب نحقق حلمنا، مش بالفلوس ولا الغنى ولا التخاصم بيننا، بس بالمحبة والوئام. حوسي دوسي هات فلوسي أحلى كلمة في قاموسي. شكله يجنن حسه يطمن، حسنه خلى جيبي مبون. حوسي دوسي هات فلوسي أحلى كلمة في قاموسي. محلى الأخضر لمن يكتر، يفرح قلبي كل يوم أكتر. سايس أمورك بالبصر، ازرع وبات يجني الثمر، زي ما يقولوا من صبر بكرة ينول كل المرام. شكله يجنن حسه يطمن، حسنه خلى جيبي مبون. 5 سنين حوسي دوسي مستني فيها فلوسي. مدكني عيال فينكم؟ مريومة، حسام، محمود. يا صباح الورد، صباح العسل. يما ليش عذبتي نفسك؟ طب كنت انا قايمه اعمل خلي لي حالي بس امشي. يلا يا عيال. صباح الخير والمحبة على أحلى أم بالدنيا. صباح الرضا على أحن اب. حسام والله يا زين. على فكرة حسام دايما يتأخر.
طالع لاخته. يا قلبي كل هاتي هاي قربتوني باكله. يا شيخ خليه الاكل قدامك. ايش معناه هو رايح شغل؟ انا اشتغل بالورشه يا هوره، اشتي اكل. يا جماعه انا بمشي. فين رايح؟ بقفز اكل مع العيال برا، مستني لي وليد برا. يا دي العيال. الحمد لله ما قلتيش للبنات. الله يرحمك يا صفوان، عشنا مع بعض الحياة بحلوها أو مرها. أنت ما بنساك يا صفوان. تعبوني عيالك، تعبوني كثير يا صفوان. ادخل يا صفوان، بيقدروا يتحملوا أسرة ويعملوا أسرة كبيرة. خلاص هذا وقته، لازم الوصية تظهر ولازم الورث يبان. الو محمود فينك؟ يعني بالله فين بكون؟ بالمريخ، داخل الورشه من صباح ربي. هبيلي من الاخر، ايش معك؟ ايوه الان تروح بسرعه اعملي لك خباره. اوف شوفي لو يكون من حقك الخبابر الهبله بقتلك. يا اخي بس انت اسمع الكلام، روحي اليوم بدري وبتنسي علبه الالوان اللي كلمتك عليها امس بالليل عشان اعرف اجيب لك الخباره. تمام؟ بالله عليك يا مريم، كم مرات انا اجيب لك هذه علب حق الرسم، لكن ولا استفدنا منك حاجه 4 سنوات ولا حتى رسمتي رسمه حلوه. لكن معليش بجزع لك. كده يا محمود تقهر اختك؟ اصلا انت ايش فهمك بالفن والفنانين؟ يلا سال اختي الصغيره بلا خير. يلا خلاص باقي بعدين بتكلم معك. يلا باي، بجزع لك الحاجه. باي. يلا باي باي. لا فين وصلت يا قلب عمك؟ قلب عمو باغي ان احنا بس 2 بلتات وان شاء الله الان خير. 5 دقائق. تعرف يا لطفي، انا بس لو ربي يرزقنا الفلوس هذه حقي بعمل مشروع كبير وبخليك انت المدير حقه. ايه بارد بدنا بحقك الهدره دي كل يوم. انت رهيب يا اخي. بعدين انت غدك عارف نحن كنا اغنياء يا اخي، بيس ربي زي ما يقولوا. لكن ابي الله يرحمه، الله يرحمه، بس ما تدري فين خب الفلوس. بعدين ايام المدرسه مش كنا لما نخرج استراحه ولا بدنيه ولا رحله، مش انا كنت
اقرعكم واغذيكم، يلا كنكر. ما لا بس عايرت انا دريت بعدن كله. انا ايش اعرف حاجه واحده، متى بتطلع الفلوس حق ابوك؟ انا بعمل حفله كبير. اللي على الله بس. لطفي تعال تعال بكلمك. كلمة عن الموضوع. تعال. تعرف بنت العم كريم، اليوم انا الصباح كأني انا شفتي شافت لعندك وابتسمت. انا حاسس ان هي معجبه في بي، اصلا اخوك سكر زياده. تعجبنا. اسمع، انت ما تشيلش هم، عمك كريم علي انا، ابوها علي انا، انت ما تقلق. خلاص اسمع، انت قلب بالورشه وجلس هنا وما تخرجش واستقبل الزبائن وصلح الباقي وانا برجع لك بعد نص ساعه. طيب تمام ان شاء الله، ما تاخرش علينا، يمكن يجي زبون حاجه ولا كده، وانا اكتر من نص ساعه ما اقدرش كده. ولا عليك، خلي الموضوع عندي، باغي البدله بروح. يلا واصل. مكانك انت ومشاريعك الفاشله. ولا يا بنت عيب، قومي صلحي لك مهله، صفي سامان، امسحي البيت. يا بنت ما حد بيجي لك وانت ولا تعرفي تصلحي حاجه. رجاء لا تقوليش مشاريع فاشله، يعني كده مشي الشغل حريقه، وبعد لما نجي ابن الحلال اللي يقدرني ويفهمني بقوم اصلح مهره. بالله عليك مش حرام 4 سنين وانت تدرسي فنون تشكيليه، بالنهايه تبيعي لي سامان وثياب ومدري ايش، ما هو خبابي يلحقك بالهواء. يما بس مش بالهوا، أنا بيع أونلاين، أبيع على الفيسبوك وأبيع على الواتساب. بعدين يما نفدالك، مو ده اللي يشتغل بتخصصه، خليه على الله بس. وما أنا سترك وغطاك، سرك بنتك حبيبتك، قولي لي فين مخبية فلوس أبي. مكانكم انتوا الفلوس تعبتوني جننتكم فيكم هذه الفلوس. ما فيش فلوس، انت ما تفهموش. اف شوف يا بني، كون ركز على شغلك، لا تكون تشتغل وانت تفسر، لا تضيع ليش ضماري، ركز على شغلك زي الناس، بعدين اشتيك تكون منتبه. خلاص المرة دي بعدي لك هاته، اعتبرها آخر مرة، ركز. الله يحفظك، ركز يا بني. صباح الخير. خلاص روح شغلك. صباح النور. جيل هذا مدير ما عرفتكش والله. هذه عيونك اللي حلوة. خلاص اكلمك العيال صح؟ حاسبتهم كامل الديون حقي. طيب ايش يعني قد تحملنا ثاني مرة؟ والله المثل اطوي الصفحة القديمة وافتح صفحة جديد. بس ولا امورك باللبن والله، واقي الخير بغرقك فلوس. انا بشوف ذا الخير متى بيجي ويغرقنا حاجه، شكله بيجي كما السيل بس انه على البحر كلنا. انت غلاش تمام حسام. حسام هلا نور. صباح الخير. صباح النور. حالك؟ الحمد لله، معك حالك؟ الحمد لله تمام. ايش عاد عملت موضوع اخي يا حسام؟ ايش الموضوع؟ موضوع ده خلاص ما عليك، امورك باللبن، جيبي لي بس الملف. الملف؟ ايش من ملف يا حسام؟ ملف خذه معك. طب في بالصور؟ ايوه، وقلت لي 4 في 6 وقلت لك. يا نور الله يحفظك، صح معي. 6 ب6 قالوا. خلاص معي، كلمي يا اخوك خليه يصور لي 6 ب6 وما عليه. خلاص موضوعك عندي. شوفي لي قراع بالله، 6 اخوك ب6. جيعان.
صباحك يا حبيب اخوك. يا وليد. يا وليد مش من عوايدك تقيمنا من صبح ربين تقول لي تعال اشتيك ضروري. والله صاحبي الموضوع كبير. أصدق مش معي غير رفيق النكبات. رفيق النكبات؟ يعني تدشينا من بدايته أشون نفسي وقوم. وليد أنت والخشافة عقاك دي. مش خشافة، شل لك الكافي أنا بروح بكمل نومي يا صاحبي. دقيقة جلس بقرع جلس. لا منه الموضوع في بقرع، عارف إن أنا بجلس وبركز معك. إيش الذي في جبتنا فيه بضروري؟ اللهم والله كل خير يا صاحبي. مقدرين أصحابك هذا كل واحد بمكانه اللي عدلينا في نود الفلوس. تعجبنا انه لك سنين وانت مش يائس بهذا الموضوع. ولا بيأس الا لما لاقى الفلوس والله. طيب ايش معك؟ صح. شوف ده كان اقرب صاحب لبي. تقريبا كذا احس انه اكيد معه كبارة. مكانك انت واصحاب ابوك يعني. طيب ملي رسل لك موقع، رسل لك فين هو بايش المنطقة؟ يا اخي عرفت فين مكانه. اعتقد ببريقه ولا حاجه. طيب اذا اطلب لي القراع مشان ننجز امور ونروح له في ساعه والدنيا عادي وقت. قراع عندنا قراع. طيب كلم صاحب الكافيه. وانت ما تكلموش ليش ضغط هاجي؟ انت عزمتنا يا صهيب. ايش في مالك؟ أمك ماله؟ أمك يا قلبي اليوم قاعدة تفتش بالشنط حقك، شكله في معي حاجة. ايش من حاجة؟ الله يهديك جبتينا من الشغل عشان دي الحاجة. ايش بيطلعني الفلوس ده اخذ البيت، قد الخبارة من زمان احنا نسمعه. علي صوتك، علي ما سمعناك، شوف الضح بالحنا. اسمعين، امك لما نحن نقول له فلوس تخرجيه بالقطارة. انا اخاف انها تطلع معي تجارة ونحن مش عارفين. المهم اني جبتك عشان هي يا حية يا حية بالقلب حق امك. امسك اشرب. ما شاء الله ما شاء الله، عيني عليك باردة. قد وقتك يا عروس. ايش من عروس ام الله يحفظيك، باقي على الهكبة شهرين وبعدين مش اتفقنا انه اول حاجة نعرف موضوع الفلوس والامور بعدين سهل العرس. مالك اليوم يما؟ ماسكه احنا على موضوع الزواج؟ تكون شي تخارجي من احنا ولا ايش؟ ايش لك انت واحدة معقدة، بتتعبيني وبتتعبي حالي. الآن مش وقتك، الآن وقت محمود، بكري ونص عمري. شوف يا محمود، أنا صدق اليوم من الصباح قاعدة أفكر بهذا الموضوع. أنا أصلا بيني وبينك في واحدة من الشنا عليها قد لي سنتين، حتى صاحبته مع أمي. إيش أمي يا ابني؟ إيش أمي؟ عسل بلسم تنحط على القلب يطيب. إيش طيبة وعاقلة. ولا البنت أبوي من البنت، أبوي من البنت ما شاء الله، أدب واحترام وجمال. ولا الطبخ، إيش الطبخ؟ تطبخ أكل من هنا الحافة كلها تتكلم عليها. وأنا بصراحة قلت خلاص قد وقته، آن الأوان نروح نخطبها عشان يا ابني نلحق قبل ما تطير منك. الله يما انه الموضوع رهيب بصراحة، فاجأتينا وانا ما اقدرش ارفض العروض كله. تمام ان شاء الله خير. طيارة بتطير يعني، هذا الموضوع اللي جبتينا عليه بس برضه بيني وبينك حلو. خير يما ان شاء الله. إن شاء الله خليني أفرح بيبك يا قلب أمك. دحين انت متأكد من البيت اللي قبتنا احنا فيه بو؟ والله قد مسجل بالعنوان. شو الصراحة وقوه ما طمنت، بس لكن سأل اللي هبينا طاب. والله مدري ايش ماشي مشينا. اهلا. من؟ انا حسام صفوان. اسأل الوالد بس قول له صفوان هو بيعرفنا على طول. اقول له صفوان. مي عرفت كل الرجال قلت له حبوب الليل ده بيتعبنا شكله. حبوب يا حبيبي قول له بس صفوان هو بيذكرنا على طول. اقول لهم يذكرش له 5 سنين. شوف يا قلبي انت قول له انه ناس عزيزين عليه وكذا، هو اكيد انه يمكن عرف. لا ما دام عزيزين بدنا واسطه كبيره بذكرهم دي المره معلش. يا اخي اهدى يا استاذ عبد الحميد، تذكر حسام صفوان، تذكر صفوان عقلان صاحبك الانتيم يا زمان.
الله يا زمان كيف كانت. ايش اشوف الصور حقهم يا ليد. عشرة عمر. كان يقول ما في شباب ما لاقيش حد سري وغضاي زي عم عبد الحميد. ما شاء الله طموح انت طبعا، ما شاء الله عليك. يعني الشيء تعمل اللي ما عملوش الدكاتره اساسا. والله الرجال له 5 سنين لا يتكلم ولا يذكر فاقد ذاكره يعني الرجال كذا من فوق. من صدقك انت الان؟ ايش بصافتك يعني؟ اول مره اشوفك. بلاها بالا. لازم يذكره. لازم؟ ايوه لازم. ايش لازم دي؟ اقول لك ما يذكرش الرجال تقول لي لازم؟ ايش يعني احرقه؟ شو الصراحه حسام، احس انه الموضوع حق الفلوس حق ابوك، هذه النفسيه قصه كبير. يما الله يعطيك طول العمر. بالنسبة لموضوع الزواج خلاص اعتبري وعد مني، أنا موافق. بس يعني قولي لنا فين الفلوس؟ نشتي نعرف ايش وضعنا يعني. إذا كان فلوس بنتي عارفة فينه قولي لنا. الناس أكلوا وجوهنا بالشارع، معاكم فلوس مخبين الفلوس فين؟ كل يوم هم يتلاكوا علينا، وأنت عارفة كيف وضع البلاد وكيف وضع عيالك. ما له وضعكم؟ ايش في بوضعكم؟ أنا أصرف على البيت ولا مخليه واحد منكم يحتاج أي حاجة. وأنت شغلك يا ابني الله يحفظك والمه حق زواجك، ولو أسست لك بيت واعتمدت على نفسك، وإذا كان على أخوانك قد أنا أجيب لهم مصاريف، أجيب لحسام وأجيب لمريم. تصرف عليها 1000 بالله عليك. اصل ال1000 دي ما تجيش مواصلات. بعدين انت كل يوم تقيسي تقولي الحين يصرف عليكم من راتبي، يصرف عليكم من راتبي. راتبك ده ما حد يجيبش حاجه. شوفي ما حبيبي اني بنتك، ها صار حين يا روحي فين مخبيه فلوس ابي؟ وانتبهي تقولي انت مش معك ابا. انت بالذات تسكتي يا شيخة، خافي الله. اكثر واحدة تقلبيني فلوس على مشاريعك الفاشلة ولا دراستك اللي ولا استفدنا منها حاجة. بالنسبة لهذه أمي معها حق. قولي لي إيش من حاجة استفدنا منها من دراستك؟ اللي يلا رجعوا كل حاجة فوقي أنا أصلا غلطانة إنني هدرت. لعلمكم أنا حرة وعارفة مصلحتي تمام. فين ده حسام؟ أني جيعانة مرعياله من أول على الغداء. عجبك؟ وبعدين ايوه فين ده حسام؟ ايش معه؟ ايش اخره؟ شوفوا فين هذا الجني. والله طلعت يا حسام، ليش التأخير ده كله؟ يا حبيب انا افدى قلبك. انزل دور لنا حاجه من تحت من كبت ابوك من الشقه دي، اكيد بتلاقي حاجه باسم صفوان. انت ما عندك فكره عن كبت ابي ايش عباره عن ايش؟ مبني بالفوط، يعني ما فيش حاجه غير الفوط داخل البيت. يعني اذا كان ابوك نسى عندنا فوطين فدي اسمه معايره يعني مش وراثه. شوف يا قلبي انت دور من هنا ومن هنا، لو لاقيت صدقنا بخليك تعد مبلغ عمرك ما عديته. تيش عد ولا في بطافه عد لصت الكهرباء شو تدخل برد لي قليل. يا اخي ما عليك منه ديت هبل، يا ده توزع مال مين؟ ما افكارك. لو سمحت قوم، انا بدي اخذ ريبك لويك بتقدر تخرج حاجه. انت اللوك وانا بقوم من لوكك، مش حب في بك. حبيبي اللوك اخو اللوك نورتونا قصوا ارسموا الحاج. بشرنا. والله لقيت كتاب فرعوني مش عارف ايش مسجل فيه به. دين تنويات حقي دين. اسمه ابوك؟ صفوان عقلان. صفوان عقلان. ما فيش حاجة، ما فيش ما تفهمش يا استاذ عبد الحميد، انا بدالك والله جينا لك من اخر الدنيا. اذكر هي حاجه اللي صلب صفوان. يا اخي ما يتكلمش يا اخي ما يتكلمش يا حاج يا اخي اكيد نحن مش غلطانين. حاج انتوا مش غلطانين، انتوا لوكين. يا وليد كيف يا اخي؟ بلغ هنا ما افتهمنيش انا الوضع كله. اشر صفوان هنا يا وليد. صفوان عقلان. شغلت لك يا عمي حقهم نطقت الرجال. بلا شغلت لك يا الله. اغري حاجه. عزيزي عبد الحميد، اخوك مسافر بتاخر، انتبه على التلفزيون حقي اللي بالمقهايه، لا تفرط بوش. والله مسجل بوش لا تفرط فيه، ما اعرفش اكتب ايه. ايش الهباله؟ انا مبسوط والله مبسوط. ايش انت؟
ابوكم انتقم لي منكم. اشكرك يا ابا طارح، لنا نكت داخل بالكتاب انا احسبه تاريخيا. اوف قوم والله. لكن مالكم؟ ايش في؟ كل واحد جالس يتفرج على وجه الثاني. ايوه اللي ده انا جيعانه بموت، اتفرج على صحن الاكل. وين؟ ايش سويت اليوم؟ من الصباح انت مهلكش. شوف انا تعبان والله، سويت حاجه سهل ان شاء الله. كيف لا سويت حاجه بتجنب انت؟ من الصباح انت بالبريقه اكيد سويت حاجه. ايش رجال صلاح الدين. صلاح الدين طب يعني من وقعك كذا يبان انه ما فيش خير. ولا اي خير. الرجال طلع اخذ ذاكره وكيمه وصنيقه، كل مصايب الدنيا فيه. انت وخطتك الفاشله دي. محمود سكيتي شوف لانه اليوم مش ناقصه نهائيا. ليش؟ بقيت راسك مشغول. شو تزوج؟ بنزوجك يا برنس الليالي. امك اليوم ناويه تزوج نحن كلنا. ايش فيها لما يتزوجوا كلهم؟ على الاقل بدل ما هم مشتتين يتحملوا مسؤوليه. مالك يا اما انا بالي هذا الوضع شوفي كيف ما عايز زوج ده غلط. والله حبيبي تشتغل رتب حياتك بدل ما انت جالس تدور لي اللي ما هلوش. اللي هلو يما انت مخبيه له شوفك عشان مش جارين. اصلا احنا تعبنا ونحن ندور على الفلوس، فطلع الفلوس خلينا نحن نتخارج ملي بنتزوج ونعمل كل شيء. طلع الفلوس بس ودين الله ملي بنتزوج وبنسوي كل شيء. ايوه يما قولي كلام منطقي في ذلك. يعني نحن فجأة كنا اغنياء معنا فلوس وفجأة كده جزعت كم سنة وفلسنا واستوينا فقراء. ما فين الفلوس؟ مسكتي على الجرح. ما امسك يا حبيبي. ابينا من الاخير الله يخليك. ابي فلس قبل ما يموت. ايوه قولي نحن يما ابي معه دكان غير اللي مأجرينه هذا. ها قولي لا ولا مع ابوكم حاجه. طيب يما انا بدالي الناس والله العظيم يحسبون نحن عم مفلسين. فكروا احنا ابوك كان تاجر، ابوك كان معه ملايين. طيب فين هذه الملايين تبخرت بعد موته؟ كذابين، الناس دي كلها كذابين. ابوكم كان معه فلوس قليل بس عيون الناس اكله يحسبوا ان احنا معنا فلوس كثير. كل الناس بتكذب. لا واضح انكم تعبتوا وبتتعبوني معاكم. طيب خلاص انا في الليل اشتكم في الموضوع مهم. الباب بدك روح شوف مين. والله شكلها صاحبتك المربوجه. احترم نفسك، احنا اصلا غلطانين انه راعينا لك تيجي تتغدي معانا. يا حيا يا حيا. مالك كتير تتغدي معانا يا فرح؟ الحمد لله شبعانه. انا قلت اليوم ابشرك انه الحمد لله خلاص لاقت فلوس وبدات ارنقق المكتب. شو مكتبني بدالك من المجانين اللي بيقولك اصلا يا بنتي ما فيش بنات ولا حتى عيال بيجوا يفضحوا قصصهم عند مستشاره نفسيه. يضحكوا عليك يا هبله. مكانك يا مريم تتهابلي عليها من قلك. الان بعد الحرب الناس كلها رجعت عندهم صدمات نفسيه، النساء والاطفال حتى الرجال. فرحني في ذلك لو كنتي درستي برا غير تخصصك ده هاتك خرجتي نفسك من اللوك هذا كله. اللي عليك مين بيجيلك؟ الناس مش معاهم فلوس يعالجوا عيالهم، هادهم بيجوا عند مستشاره نفسيه زيك. بالعكس اغلب الامراض الان اللي ما لاقولهاش حل بالطب العام علاجها نفسي. فرح خلي لي حالي، لا تخصصي شغلني ولا شغلك، ده كاني جالسه بالفيسبوك ابيع ثياب. معلش حبيبي انا عارفه يا مريم انه يوم من الايام بتكوني حاجه كبيره في المستقبل، حتى يعني بكون حاجه كبيره، بس انت بطلي حقك التشاؤم والهدره دي. بنات بس الشاي حليب اعمل حسابكم. ايوه يما اعملي لي احنا شاهي موز الراس.
جالسين نناقش مواضيع مهمة. أمي اليوم ماسكة اسطوانة الزواج، تجي تزوجي احنا كلنا. تجي تزوجي معنا. شكرا. حبيبي يا صغير. حبيبي يا شيخ. شوف يا صاحبي، انتبهت يأس، لكل حاجة ليه 1000 حل، مش بس حل واحد. وليد انا بدالك ذا وش وقت الخطط حقت الساعة؟ اجلس مع نفسي وافكر وازن الامور. يا أخي فهمنا، معي لك واحد شيطان، مش ذاك الذي قال إنه أبوك كان مسافر مصر، هيا أنا عرفت لك كان مسافر مع مين. ايوه كل مرة نعرف حد هلو مع حد، بالنهاية ولا نطلع بخبر ولا قدتي. ملا لازم إن إحنا نلحق الخيوط مشان نوصل للخبار الحقيقي. واذا ما وصلناش ايش نسوي؟ كل أصحاب أبوك كانوا يقولوا إنه كانت معه ملايين، وش بيوم وليلة كده اختفت. تدريش ليش يا صاحبي أحس إنه قلبي يقول لي إنه أمكم مخبيه عليكم شيء. والله انا داري ان شاء الله تصدق. هو صح. امي اليوم مدري صرنا في الغلط اجمعه كامل بالليل. تجمعوه كامل؟ ليش؟ ايش في معي؟ والله وانا داري. شكل شيء تزوقنا. تزوقك ايش يا صاحبي؟ انت تعمل يوم كحباب ماشي حتى بجيبك 2000. 2000 حتى تلحق القرعة. ملا عادي، وانا طلعتك الباص دفعتونا. أهلا وسهلا فلوحة، فديت روحك. أنت الوحيدة من صديقات مقصوفة الرقبة اللي تعجبيني، ما شاء الله عليك، رزينة وعاقلة. طب إن شاء الله كذا يحول لك ابن الحلال أنت ومريومة. آمين يا خالة، اللي فيه الخير ربنا يقدمه. حتى دي تشي تزوجيها؟ فلوحة حبيبي، أقنعيها لي، أقنعيها تدخل المطبخ تتعلم لي مهرة، على الأقل كذا ها يكون عندي أمل إنه في حد بيجي يدق الباب يتقدم له. يمين اللي بيدق الباب هذا مش بكسر لك يده، اكسر لك راسه. يا خالة أنا فدالك، مريم فنانة، لازم تلاقي واحد يقدر فنها وأحاسيسه. اسمعين طريبي، دول الناس اللي يفهموا. دول الناس اللي يفهموا. يلا اضحكي على نفسك بدي الهدرة، خلي لي حالي. انت جالسة تبيعي لي كريمات تبيض، تغشوا الناس، تغشوا العرسان. الله على أيامنا، لا كان جمال طبيعي مش زيكم مغشوش. بلا خلي لي بلا فن بلا وقع قلب. بالله منو ذا اللي بيجي بيتقدم لك وانت بتميتيه جوع، حتى قلاص شاي ما تعرفش تصلح. يا خالة في مني كثير، بعدين هذه الحياة مخبية لنا الأجمل والأحلى، ومريم مصيرة تتعلم كل شيء. ايوه اني يما ايش يجمع لي فلوس، ها، وارتب اموري واجلس كده رجل على رجل واكون ملكة زماني، وبعدين كل العرسان بيجوا يدقوا الباب كده كده، ها، زي ما يقولوا هبشه وشله. هبشه وشله. الله عليك، وانا اللي قلت بتعقليها، طلعت انت اللي عادك لا احسب عقله. يا لطفي كيف الآن؟ ما فيش. طيب استناك يا قليل. طيب الآن؟ اشتغلت. طيب من فين؟ لا يكونش مثلا يكون هذا مشبوك مع ده. ايوه خلاص الآن هيك. شوف الآن خلاص اشتغلت. شكلك قطعت الواد. اشتغل حسك فين؟ شكلك تحب يا ولد. يا اخي ايش من حبك برص يا اخي، بتشوف انا مقعود هنا. يا عم انا هبل زيك، احب لي وحده ولا تلفت لي ولا تعبرنا. الا تحبنا بالاماره. نقت لي الصباح اني تكلمت عليا وضحكت.
ايش عاد نقول له هذا؟ ايوه صح صح صح، انا صح ذكرت، انا نسيت، سامحنا. الا هي تحبك يا اخي، ما شاء الله عليك، انت ولد تمام، واي واحده ممكن تحبك وتميتك كمان. المهم اسمع يا لطفي حبيبي، انا خلاص يا اخي اسمع، تعال انت طربق الباب ده وبعدين بنشوف له حل، انا بروح. ها رافع اوكي، بتمكنا دعين كل نص ساعة ساعة راجع البيت. اما انا لو جا شاف شغل ورشة كده واقف والزباين يشتكوا، انا وانت بننطرد. طيب انا داري انه عمك فحاس، انا عارف، بس انت يعني مش ضروري تقول له انه محمود روح البيت، انا مشوار كذا نص ساعه وبرجع لك، تمام ولا لا؟ طيب ما ليش اقول للزبون؟ اخي وقول له الكهرباء طافيه. كهرباء ايش؟ معانا مولد. اقول له خلص الديزل. العدالة دي قد نسمعها كل يوم، فين ما ادريش. طيب يا اخي قول له اي حاجه، مشي الامور يا اخي، خليني اروح وارجع. يا اخي الدبة الديزل اللي مخبيها بالورشة، ايش بتخليها للصباح عشان تموصبها ولا ايش؟ يا اخي اسمع، اقسم لك بالله باقي طعنك، شوف انا قاعد انا بتنرفز منها، خليني اروح وبعدين قاعد انا باقي لك، يلا مع السلامه. يلا يلا تمام. ماشي منك حاجة خير. تعبتم صح؟ والله مو من ناحيه التعب، نحن تعبانين، الشغل طول اليوم. لا أنا ما أقصدش الشغل، أقصد إنكم تعبتوا وأنتوا تدوروا على فلوس أبوكم. ما بلا شوفي، لا تقوليش انك عرفتي فين، فرحين انا بذلك. لا تكوني لاقيتيها في الشنطة حقك. إيش عرفك بالشنطة؟ تقسسي عليها صح؟ تراقبيني. لا يعني بس اخمن، وبعدين يلا يما نقدر يقول ايش في معك. والله العظيم الزباين مراعيين لي شو يحجزوا حاجات. شوفوا، أنا استنيتكم لما تكملوا دراستكم الجامعية وكل واحد يكون قادر على إنه يتحمل مسؤولية نفسه، وخليت كل واحد منكم يدرس التخصص اللي هو حابه، ما خليتش ولا واحد منكم يدفع ولا حتى ريال في البيت، وتحملت مسؤولية البيت أنا كاملة. والله يا أما يعني من ناحية الفلوس ففلوسنا هي فلوسك، بس أنت ما ترضيش تاخذي منا احنا. عشان اشتك تعتمد على نفسك وتبني نفسك من الصفر زي أبوك. أبوكم الله يرحمه بنى نفسه من الصفر، لا اعتمد لا على أمه ولا على أبوه. ما ذلك كل زمان له قوانينه، هذا الواحد مسكين يجلس في حال سنين عشان يتزوج بس، ما بالك لو شي يبني بيت. اتفق، كل زمن وله قوانينه. مش هذا موضوعنا، أنا جمعتكم عشان حاجة أهم. أبوكم الله يرحمه قبل ما يموت كتب لكم وصية. طلب مني ما أخرجش إلا بعد ما تكملوا دراستكم الجامعية وتكونوا قادرين على أنكم تتحملوا مسؤولية أنفسكم. هذه هي وصية أبوكم.